المورا. انا جيت سعيده لانها دعتني وكنتمنى لها كل خير وكنقول لها من هذا المنبر الف مبروك. نورا هي صديقه قديمه بزاف وعزيزه عليا، داكشي علاش انا اليوم حاضره معاها ولبيت الدعوه ديالها. والحفل جد رائع. معكم الفنانه نغم. انا جيت فرحه بمشاركتي اليوم وبحضوري في حفل عقيقه الابن ديال الفنانه نورا الزاهي. ان شاء الله كنتمنى لها مسار موفق ان شاء الله في المجال الفني، وكذلك يتربى في عزها وتشوفوا في اعلى المراتب. وشكرا سلطانه. شكرا. امينه العوني ملكه من المغرب، انا اليوم تواجده في حفل نورا الزاهي بمناسبه مولد ديالها. كنقول يا ربي يكمل عليك بالخير وكنشكر على الدعوه. مساء الخير عليكم. حنا اليوم فرحانين بهذا الحدث ديال لالا نورا الزاهي، الفنانه ديالنا اللي مشاركه معنا في برنامج اجي تبان، وحنا اجلنا السهره على ودها لان عاد ولدات وبغينا نخليوها ترتاح باش ان شاء الله تغني في البرايم مزيان. والحمد لله كيف تشوفوا الحمل مزيان، كل شيء مزيان، وعاوننا على قد جهدنا ديال كيمو شيفو كيمو اجي تبان، عاون على قد حاله صافي. خديجه ميك اب ارتيست مدينه فاس، وبهذه المناسبه كنهنئ الفنانه نورا الزاهي بالعقيقه ديال ابنها حسن، وكنتمنى لها التوفيق في المسيره ديالها، وانا جد سعيده بالاهتمام بالاطلاله ديالها. تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا جيم.